سلام يا اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم قناة مصطفى باس، القناة اللي تهتم بالاستعداد لمباراة التعليم وكل ما يتعلق بالتربية البدنية. إذا كانت أول مرة كتفرج في مسج دير أبوني وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد، ودير جيم وشي كومونتير كنعدك تستا وخليه لتحت في كومونتير، بلا أكيد غنجاوبك. بداو على بركة الله. فوالا يا اخوان، بعد الحلقة آخر حلقة اللي دوينا فيها على لي ديفيرونت موفمون جيمناستيك، حيت ضروري خاصنا نعرفوهم عاد نشوفو كيفاش تيكون التنقيب اون جيمناستيك. غنبداو بجيمناستيك سولون لي زوبي 2009 اللي يتعلق بالثانوي اعدادي. بداو على بركة الله. فوالا يا اخوان، اول حاجة خاصنا نعرفوها الهدف، لي موديول كما دوينا عليهم في لي دو فيديو اللي دويت فيهم على لي زوبي ديال 2007 2009 بشكل تفصيلي. راه دوينا شنو هما موديول. بالنسبة للسنة تيكونوا دو موديول، واحد تيتعلق بالدورة الأولى وواحد تيتعلق بالدورة الثانية. هنا كما تشوفوا هنا بالعربية والفرنسي بالنسبة لكل سنة دراسية ديال الثانوي إعدادي، السنة الأولى إعدادي، الثانية إعدادي ثم الثالثة إعدادي. بالنسبة لهنا تندوزو لوبجيكتيف تيرمينال دانتيغراسيون. اوبجيكتيف تيرمينال دانتيغراسيون هو البروفيل ديليف حنا اللي باغيين في نهاية السنة الدراسية. التلميذ شنو هما لي كريتير ديالو. l'élève de première année, ناخذ exemple l'élève de première AC de première année doit acquérir une motricité correcte qui lui permette de s'adapter aux exigences des situations, formes, rythme et s'intégrer dans le groupe. حنا في آخر السنة بغينا التلميذ انطلاقا من هذوك الجميع لي زابي اس اللي يمارس يولي عاد يعرف يتانتيغرا في الجروب، يتأقلم مع لي زيكزيجونس ديفيرونت سيتوياسيون، سواء من ناحية لا فورم سواء من ناحية لو ريتم. مثلا الاشياء اللي تتطلب فيتيس حاول يتأقلم مع لي زابي اس اللي تتطلبوا مثلا لا فورس يحاول يتأقلم معاهم. هذا هو الهدف ديالنا في آخر السنة. ندوزو لوبجيكتيف تيرمينال دي سيكل. هو الهدف ديالنا فاش غنساليو هذوك 10 حصص ولا 12 حصة على حساب كل واحد شحال خدام. شنو هو الهدف ديالنا التلميذ اش خاصو يدير. بالنسبة لهنا كنشوفو بالنسبة لكل سنة دراسية عندنا واحد الهدف خاص بها. بالنسبة لبخومييغ سي التلميذ خاصو في الاخر ديال السنة الدراسية يعرف يدير لينا واحد لونشينمون اللي تيتكون من 3 زيليمون ديفيكولتي ا الصعوبة ا اللي شفنا في الفيديو السابق، و 2 زيليمون من لي زيليمون ديفيكولتي بي. هذا هو الهدف ديالنا. التلميذ يتعلم واحد 3 الحركات من ديفيكولتي ا، جوج من بي، ويديرهم سو فورم دونشينمون. بالنسبة لدوزيام اني نفس الشيء، 3 ديفيكولتي ا 2 بي تتزاد عليهم 1 سي. بالنسبة تخوازيام اني ا سي اللي هي التاسعة 2 ا 4 بي 1 سي تتزاد صعوبة وتتنقص منها. هذا ما كان اخوان بالنسبة اوبجيكتيف تيرمينال ديال السيكل اللي هو الجيمناستيك. هنا ندوزو لا نوطاسيون اون جيمناستيك. لا نوطاسيون اون جيمناستيك كاينين دو ميثود اللي هما ابريسياسيون اناليتيك، ابريسياسيون جلوبال، في ليكزيكسيون. ولكن تنعتمدو حنا مجموعة ديال لي كريتير اللي هما ديفيكولتي الصعوبة، كومبوزيسيون التكوين ديال هداك لونشينمون، ليكزيكسيون هي كيفاش تيدير التلميذ هداك لونشينمون. نبداو اول حاجة الديفيكولتي كما تنشوفو هنا في الطابلو كاين 6 6 6 6 ديال النقاط عليه ديفيكولتي. شنو هو الديفيكولتي؟ هو هادو اللي هنا اللي تيطالبوا منا. مثلا بروميير ا سي اللي شفنا في الاول كاين 3 ا 2 بي فهم على 6 نقاط. كل حركة من الصعوبة درجة الصعوبة ا على نقطة واحدة، وحركة من درجة الصعوبة بي على نقطة ونص كما تنشوفوا هنا. إذا نديرو 3 الحركات صعوبة، إذا 3 فوا نقطة هي 3 وجوج فوا واحد ونص هي 6. فهم الإخوان كذلك نفس الشيء بالنسبة للسنوات الدراسية الأخرى. هذه بالنسبة للديفيكولتي. هنا عندنا واحد الملاحظة، نفترضوا شي تلميذ ما عرفش يدير واحد الحركة ولا ما عرفش جاتو صعيبة، يقدر يشونجيها بديفيكولتي اللي قل منها. مثلا ما عرفش يدير واحد ما دار حركة في بي، الحركة الأخرى دارها في أ، دار صعوبة غير أ، دار 4 أ ووحدة بي. إذا هذه الحساب كي غنديرو ليه؟ غنديرو 3 فوا أ
هي 3 فوق 1 دار حركة من بي هي 1 في 1 ونص اللي هي شحال 3 و1 ونص هي 4 ونص وغنزيدوه 25 كما نقراو هنا أي حركة ما دارهاش في المكان المناسب ديالها تنعطيو 25 إلا دارها مزيان ولكن تنحتاسبو الصعوبة إلا غلط شي غلط تنقصو ليه. Lorsqu'une difficulté est manquante, elle peut être partiellement remplacée par une difficulté inférieure. Dans ce cas, il vaut 0,25 points. تنعطيو 0,25 points واخا الصعوبة ديالها مثلا نفترضو مثلا في دوزيام اس دار 2 بي واخا يدير سي تتحسب ليه 0.25 خاصو يدير لينا 2 بي حنا طالبين منو 2 بي ما قلناش ليه يدير سي واخا يدير صعب منا فاهمين الإخوان كما نشوفو هنا une difficulté supérieure peut être remplacée par une difficulté inférieure. Deuxième critère اللي تنعتمدو ليه هو la composition فيه deux sous-critères. الأولى exigence spécifique هادي تلميذ exigence spécifique على نقطة ونص l'élève doit choisir 3 familles هداك l'enchaînement اللي تيدير لينا ولا دوك الحركات خاصهم ينتميو 3 لي familles différentes famille de roulement élément de force هادوك اللي دوينا عليهم في الحصة السابقة فهم لي roulements لي renversements etc. خاص هادوك الحركات هادوك 5 مثلا بالنسبة للبروغراميغاسيون خاصو يديرها 5 الحركات 5 الحركات خاصهم يكونوا جوج من فامي جوج الاخرى من فامي وحده من فامي ولا وحده المهم 3 فامي خاصهم يكونوا بريزون في هذاك لونشينمون اللي غيدير لينا. L'élève doit choisir 3 familles différentes parmi les 8 figures sur le tableau des difficultés. Pour chaque famille présentée, il obtient 0,5. افترضوا التلميذ في دوك 5 الحركات دار لينا غير 2 فامي شحال غنعطيو نقطة كل فامي على 0,5 دار لينا 3 نقطة ونص دار لينا غير فامي وحدة كاع الحركات فامي واحد غنعطيو غير نص فاش في ليكزيجونس سبيسيفيك. دوزو لحاجة أخرى اللي هو l'enchaînement variable suivant le niveau scolaire. L'élève doit réaliser un enchaînement d'éléments gymniques dans une suite logique et harmonieuse. Agencement des éléments rythme attitude aisance. فوالا إخوان بالنسبة للانشيرمون تنشوفو كاليتي دونشيرمون واش كاين واحد التجانس بالحركات واحد لو ريتم اللي متبع ولا غادي الحركات اللي اختار بطريقة عشوائية. بون خاص يكون واحد التناسق مبينش أن التلميذ تيدوز من حركة لأخرى تكون واحد المرور بشكل سلس وتا ليكزيكسيون ديال لان دوالة من بعد تكون سلسة وهي لا جوج نقاط كما نشوفو هنا اللي هو تخوازيام كريتير. بون بالنسبة للونشيرمون إخوان كان ريتم هداك حركات متابعين مزيان مبان كاينش واحد الديكاراج كبير كاليتي دونشيرمون على 4 ونص. فهم الإخوان داكشي علاش في أفضل الجيمناستيك من أفضل لي زابيس حيت التلميذ أول حاجة إلا دار غير هاد لونشيرمون عطاني الحركات كاملين تياخد 6 و4 ونص ديجا عنده 10 ونص فوق تيبقى واصلا تيكون السلوك لي 3 وفي المعرفي الا كان راجع لي اصلا من الديباغ عنده واحد 15 فوق. فوالا اخوان بالنسبه ليكزيكسيون 2 بوين. هاد ليكزيكسيون كيفاش تنيفاليوها كاين جوج طرق كاينه ابريسياسيون اناليتيك وكاينه ابريسياسيون جلوبال. كيفاش اناليتيك تنشد مثلا على ليكزيكسيون على جوج نقاط تلميذ لا دار اون بوتيت فوت تنقص 0,1 لا دار اون فوت موين تنقص 0,2 لا دار اون فوت غروسيير تنقص 0,3 لا دار شوت حركه ما داراش كما تيقولوا مصريين بايظه تنقص ليه 0,5. لو كومول دي ديدكسيون زعما في الاخر تنجمع كاع داك الناقص اللي درت ليه وتنقصهم لا نوت جلوبال ماكسيمال ديكزيكسيون اللي هي 2. فهم اخوان وتنزيد على الاخرين باش نعطينا نوت تنوطي ليه ليكزيكسيون على 2. كاينه لا ميثود اخرى اللي هي جلوبال. شنو جلوبال تنشوف l'enchaînement avec une vision globale. إلا كان بارفي ليكزيكسيون تنعطيه النقطة كاملة إلا كانت اون بون اكزيكسيون كيلكو فوا تنعطيه 3 على 4 من النقطة. فهم
كانت اكزيكسيون موين تنعطي نص النقطة، إلا كان اكزيكسيون فابل تنعطي ربع النقطة، تخي فابل اكزيكسيون التلميذ ما دار والو تنعطيه 0.25 ولا 0 على حساب. الأفضل 0.25 باش ما تحطمش التلميذ. هذا ما كان إخوان بالنسبة للنوطاسيون. في الآخر تنجمع هذاك الشيء كله تعطيني لا نوت سور 14. كما ملاحظات اللي نقدروا نشوفوها الإخوان، لأن نوت فينال بالنسبة لبخومييغ اسي عطينا 14، دوزيام اسي 13، تخوازيام اسي 12. حنا تندويو هنا على بروسيدورال، لي كونيسونس بروسيدورال. أما دوك النقاط اللي تيبقاو باش توصل ل20 تنقسموا بين ما هو معرفي، ما هو كومبورتمونتال، كيفاش يتصرف التلميذ، تيجي في الوقت، حضور، توني اكسيتيرا، على حساب تا كريتير اللي حاط. معرفي التلميذ اش عارف، واش تيدير الكباح، تيجاوب في القسم في السؤال، تيدير واحد المجهود، هاد الامور كامله. فهما اخوان بالنسبه لاخوان تسولوا واش النقطه على 14 النقاط اللي تيبقاو مثلا هنا من 14 شحال بقات 6، من 13 شحال بقات 7، من هنا بقات 8. كما تنشوفوا اخوان التلميذ كل ما تيكبر في الاعدادي تنركزوا ليه على كل ما هو معرفي، خاصو يعرف بعدا، حيت المعرفه عاده تجي التطبيق. كل ما تيكبر تنركزوا ليه على الاداب والانضباط، السلوك، كل ما هو سلوكي كومبورتمونطال. ولا اخوان ملاحظه اخرى، كل ما التلميذ تيكبر تنقصوا من، حنا ماشي الهدف ديالنا يولي بطل ولا يولي جيمناستيك، تنقصوا النقطة وتنزيدو نركزو على الشخصية ديال التلميذ، كيفاش خاصو يتعامل، هاد الأمور كاملة، وكل ما هو معرفي كما قلت. فوالا إخوان هذا ما كان بالنسبة للنوطاسيون بالنسبة للثانوي إعدادي سلون ليزوبي 2009. نتمنى الفيديو نال الإعجاب ديالكم. فيديو قادم غندوي لا نوطاسيون جيمناستيك بالنسبة لي زوبي ديال 2007 اللي خاصين بالثانوي تأهيلي 5 6 باك. والإخوان اللي كنتسائلوا خليو شي كومونتير بالأكيد غنجاوبك، متبخلوش علينا بجيم وشي كومونتير. كان عندك تساؤل خلي شي كومونتير بالأكيد غنجاوبك. كان معكم أستاذ مصطفى الفارومي من قناتكم قناة مصطفى بيس. إلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله. تشاو.